السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه قصيدة البردة التي ألفها عاشق الرسول محمد بن سعيد البوصيري رحمه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آمن تذكر جيران بذي سلمي ما زدت دمعا جرى من مقلة بدمي. أم حبتي ليه من تلقاء كاذبتي فأومض البرق في الظلماء من إظمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فما لعينيك إن قلت كفوفها متى وما لقلبك إن قلت استفق يهيمي. أيحسب صب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومغترم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لولا
له سعيا وفوق متون العين بالرسم ومن هو الآيات الكبرى لمعتبري ومن هو النعمة العظمى لمغتنمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ساريت من هرم ليلا إلى هرم كما سار البدر في تاج من